نعمة كوسة؟ موسى. موسى؟ هن كوسة، أنا موسى. هاي قاعد مرتاح؟ ايري بقى الشغلة، ليش قبلت معهم؟ شو قلت؟ خلاص حتى حولي وين؟ بس شو قلت؟ ايش شو؟ هيري بحطي. ليه قبلت؟ انا عارف ليه قبلت، ليه قبلت وليه؟ كلهم رح يعملوها، بدهم يسموني ولد وخاف. ايه. اخ، خلي نروح، نروح لهونيك مرة. نروح بغد؟ لا، روح فوق بحر. يلا هلا بنروح فوق البحر. لأن سواد بالبحر مالي بعيش. بس لا بتسلي. ليك؟ إيه. قلت لي هن كوسة، انت موسى؟ ايه عن جد والله ما بعرف كيف سابك، بس ايه. يو هون بيت ستي. ستك شو اسمها؟ جنات، نحن دغري فوقه. جنات شو؟ كوسة. انا بتمنيك عليهم. شو بتقول لهم؟ بقول لهم يا كوسيات. والله برافو عليك. بس كبيرة هي من تحت تبين اصغر. لا لا مبينة حلوة. هي حلوة. مرتاح.